بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم على رسول الله أشرف المرسلين. اليوم راح نقدم لكم واحد الوصفة، يعني بما أنه رانا في فصل البرد، وعلى بالنا باللي كي يدخل الفصل هذا تكثر أمراض السعال والزكام، ويعني أمراض الصدر، يعني البرد بالنسبة للزكام الصدرة ولا غير ذلك. المهم يعني نحاول نتكلم بالعربية باش يفهموني كل الدول. يعني الوصفة هذه والله صحية 100%، ومفعولها قوي جدا في أنك تشفى من السعال، خاصة السعال. يعني هي تداوي الزكام بصفة عامة، ولكن خاصة السعال. هي واش تتطلب هذه الوصفة؟ تتطلب الزنجبيل طازج، يعني تجيبوا الزنجبيل طازج، يعني يكون طري، ما يكونش هذاك اليابس، يكون اللي يتباع اللي راهو طازج. نقوموا بقطعه، نحيو برك الشوائب باش ما فيه شوائب، ونغسلوه بالطبع، نغسلوه بالماء، ومن بعد نقطعوه الى قطع صغيره كما راكم تلاحظوا، يعني قطع دوائر ولا مكعبات ولا كما تحبوا. على بالكم بالفوائد نتاع الزنجبيل لا تعد ولا تحصى، يعني ما كان لا نذكروا الفوائد نتاعها. المهم هو يفيد بزاف نزلات البرد والى غير ذلك. نلوحوها في مطحنة القهوة كما راكم تلاحظوا، ولكن القرنفل المطحون بكمية قليلة جدا، حاولوا تلوحوه على رأس المغرف. ثم بعد ذلك نعصر ليمونة، بمقدار ليمونة في مصفاة في كأس، يعني باش نتخلصوا من البذور كما راكم تلاحظوا. وهذا الوصفة راهي مجربة، يعني طونزون طون نديرها في المنزل تاعي. نشوف ابنائي مرضى بالزكام نوجدها، وهي سهل التحضير، يعني تلوحوها في الثلاجة برك، واشاك فوا تجبدوا حبة وتمصوها كما نقولوا حنا كي الحلوى. يعني ما تطلبش يعني وقت كبير باش تحضريها، ولا مثلا طوري تخدميها توصفي هذيك الوصفه في هذيك الدقيقه باش تعطيها لولادك، كنطلب منا جهد، ولكنها توجدوها تحطوها في الثلاجه في مبواط، واشاك فوا تجبدوا تمصوها. كما راكم تلاحظوا انا حضرت عصير ليمون نلوحها في مع الخليط في مطحنه القهوه، ولا اي مطحنه العصائر، ولا اي مطحنه، المهم كلش يترحى مع بعضه. ها هنا كي ولا المزيج نوعا ما ناعم، ومن الأحسن يكون ناعم ما فيش تكتلات هذيك. حاولوا تنحيوا التكتلات هذيك اللي تكون في المزيج. وهنا تلوحوا ماء التمر، عفوا تلوحوا عسل التمر. الكمية هنا ماهيش محددة، نفس الشيء بالنسبة للزنجبيل والليمون، يعني الليمون حبة، الزنجبيل كما الكمية ماهيش محددة، ماء عسل التمر كذلك الكمية غير محددة، حسب اللي يحب الحلاوة يزيد الكمية، واللي يحبوا شوية حار وحامض ما تكونش الحلاوة بزاف ينقص الكمية تاع عسل التمر. هنا نحطوه فوق نار ذليلة، ونقعدوا نخلطوا مع التحريك المستمر، خاطرش تخافوا يتحرق لكم. هنا راكم تشوفوا فيه بدا يتبخر الماء منه، عاد مزيج كثيف كثيف كثيرا. وهنا مازال ما نضرش حتى نوصل لواحد المرحله. دوك نعتها لكم كي توصل المرحله هذيك سما طفيو على الموقد. هنا رانا مازلنا نخلطوا. هنا في الحاله هذه كي تشوفوا ولا كتله وحده، يعني بدات كتله وحده سما راهو وجد. هنا طفيو على الموقد. بعد ما تطفيو عليه تخلوه يبرد شويه، تخلوه يبرد شويه لانه يكون ساخن جدا ما تقدروش تشكلوه. هنا كاين طريقتين، يعني هنا كما راكم تلاحظوا هنا نلوحوه في علبه، هو من الاحسن تكون علبه زجاج، وانا عندي غير علبه بلاستيك، هذيك هي اللي تتوفر في كل البيوت الجزائريه. نلوحو في علبه بلاستيك نظيفه ولا علبه زجاج، المهم تكون نظيفه. نلوحوه في لابواط. هو هنايا صعيب باش تنحيوه من الإناء الحديدي إلى العلبة، يعني شوية، لأنه تصبح المادة على شكل علك، يعني معلكة. تلاحظوا فيها أنا راني نلم فيها، باسكو هي الكمية تاعها قليلة، لازم تحاولوا انكم تلموها كامل. هو يعني كي تحطوها فوق النار راح تتقلص الكمية نتاعها. والله وصفة رهيبة، يعني للسعال
نزلات البرد، والله وصفة رائعة يعني إفيكاس. هاكم تلاحظوا فيها هنا لحناها في العلبة كما راكم تشوفوا. نغلق العلبة بإحكام، نضعها في الثلاجة. هنا قادر هذا الوصفة هذه قادر تستعملوها هكذا كما راهي، تاكلوا الصباح ربع ملعقة صغيرة تاع قهوة على راس المغرف تاكلوا الصباح على الريق، ولا مساء قبل النوم بعد العشاء بساعة. هذه تقدروا تستعملوا هكا لابواط بعد بدل كما راهي هكا، ربع ملعقة صغيرة الصباح على الريق ومساء بعد العشاء بساعة تقدروا تتناولوها كما راكم تلاحظوا. هنا الطريقة الثانية يعني باش تعجب لأبنائكم، يعني يكون الشكل تاعها جميل للأطفال، أو بني بعد لح يدو باش كما راكم تلاحظوا. هنا نشكلوها كوريات صغيرة، يعني صعبة التشكيل ولكن وسعوا بالكم لهنا، ديروها كوريات صغيرة جدا، يعني كما الكمية اللي راح تاكلوها من العلبة، ربع ملعقة صغيرة. لوحوها في هنا المكون اللي لحت فيها هو سكر التمر. انا ما استعملش السكر، اسما ديروا سكر التمر ولا ديروا نواه كوكو ولا الكاكاو ولا كيما تحبوا. انا درتها في سكر التمر باش تكون حلوه شويه، باسكو هي المذاق تاعها حامض وحار. سمحوا لي هنا الكوريات تاعي ماهمش متساويين الله غالب. ها اللي قدرت نديروا، المهم تكونوا فهمتوا الوصفه باش تحضروها. كما قلت لكم الوصفه راهي رائعه وفعالة جدا في هذا البرد هذا اللي رانا دوك الايامات هذو، راه فصل تاع البرد وفصل تاع امراض الزكام والحساسية من البرد الى غير ذلك. يعني هذه الوصفة رائعة، استعملوها لابنائكم ويفيتيو تشربوا الادوية. يعني جو بريفير ناكلوا حاجة صحية خير من نتناولوا الادوية لانها عندها اعراض جانبية. اتفادوا الادوية الا اذا كان يعني كان الانسان يعني مرض بزاف لازم يروح للطبيب، بصح قللوا من زيارة الطبيب، يعني سيرتو في الايام البرد ديما الاطفال ديما يصابون بنزلات البرد. حاولوا ساعة طبيب ساعة هذا الادويه هذه راهي تاع ابائنا واجدادنا، يعني هذوما ابائنا بكري ما يروحوش للطبيب، هذوما الادويه نتاعهم. نرمضوها مليح في السكر التمر وتكون جاهزه باش نتناولوها. كما قلت لكم اذا كان درتوا الوصفه الاولى الطريقه الاولى ربع ملعقه صغيره قبل الافطار على الريق، ربع ملعقه صغيره بعد العشاء بساعه قبل النوم. واذا كان درتوها بالطريقه هذه كوريه واحده صباحا على الريق، وكوريه صغيره واحده بعد العشاء بساعه قبل النوم. يا خوتي قناتي راهي فيها كلش، فيها اكل صحي، فيها وصفات طب البديل، فيها قداش الوصفه اللي قدرت عليه نفيدكم به. هنا راكم تلاحظوا فيها راهي جاهزه، والله لذتها ما شاء الله تبان حلوه كي تاكلوها بالطريقه هذه، تبان كي شغل راكم تاكلوا حلوه تاع فليو ولا يعني ما شاء الله. المهم ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في صحتكم وتهلاو في اعز الناس لكم. الصحه تاج على رؤوس الاصحاء لا يراها الا المرضى. في امان الله.